كي تعرفي اللاعبين هادو صغار محتاجين للدورات ومحتاجين للعب، donc l'enfant حنا نخدموه، نعطوا له la formation تاعنا، نعطوا له كامل واش يستحق، la conduite de balle، la passe، travail de coordination. وما يخفى لك كاين formation وكاين préformation. Donc حنا les joueurs les préformation ماذا بينا chaque samedi نجيبوا لهم دورات، نجيبوا لهم les matchs باش يلعبوا، باش يخرجوا الامكانيات تاعهم، même يعرفوا الاحتكاك ما بين اللاعب واللاعب، يعرفوا الاحتكاك ما بين l'adversaire اللي راهو جاي، يتعرفوا مع لاعبين جدد، يعرفوا واش معناتها المقابله، يعرفوا واش معناتها التحكيم. Donc هادو الامور كاع راح تكون اللاعب هذا باش يكون احترافي في راسو ويعرف واش راهو يستنى فيه في المستقبل.